مثل الفريقين فكين جماعة لماني كافر إسلاما كالأعمى والأصم أكنم بلاتي في أكنم ودوداتي خاركو في خانين أغريتي إسلامني ني أركان ني دقيا فكين كافرا هن دقيهو حقان دقيهو حقان أركو هل يستويان مثلا ما فكين جرخو والفكاتا لكي والانكتاتني أفلا تذكرون صدق اللين فهمتنيه ولقد أرسلنا جاء رب العالمين والله نبي الله نوح إرجنه نوح النبي الله نوح إرجنه إلى قومه غرق سالم ميسا إني لكم نذير مبين دك إيجي ورسانيدين إني لكم نذير مبين أني سنيف دقنينا دا دقنينا اللي خاكان دقنينا الديسو نبي الله نوح في نبي الله آدم جد